السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل الليزي كيك بطريقة كتير سهلة وبطعم رائع. نبدأ ب 600 جرام من البسكويت السادة، يعني بيطلعوا 3 باكيات بهيدا الشكل. هلأ بوعاء غميق بدنا نحط قطع البسكويت كلياتهم، بدنا نكسرهم بشكل يكون التكسير ناعم ميل للوسط، لأنه ناعم كتير ولا إنه قطع كتير كبيرة. هيدا الحجم يعتبر ممتاز لتكسير قطع البسكويت عنا. وهلأ بننتقل للمرحلة الثانية. لصوص الشوكولا بيلزملنا 170 جرام من الزبدة أو 3/4 كوب. على قالب الزبدة بيكون مقيد الوزن، بتقطعه على أساسه بتصيروا أفضل من ما أنه نقيس بالكوب. بيلزملنا كمان 2 كوب كاكاو بودرة غير محلى، كوب سكر وكوب حليب سائل. هلا على النار، اسا ما ضويت النار انا، بدنا نخلط الكاكاو والسكر سوا حتى ما يعذبونا بعدين. بس ينخلطوا بشكل كامل منضيف عليهم الحليب هون منه سخن، الحليب بحرارة الغرفة. نخلطهم منيح، مجرد ما نحس انه الكاكاو والسكر بطلوا من تحت شوي انخلطوا معنا، هون منضوي النار، منحطها خفيفة تكون ما منقويها، بس لشوي تدوب المكونات معنا وما يلدعشي. بس نحس بلشت تدوب، منصير منحط النار على حرارة متوسطة ومنضيف الزبدة بس نحس انها بلشت تدفى معنا. وهون بدنا نضلنا نحرك حتى تدوب الزبدة بالكامل. صوص كتير سهلة، ما بنضطر نضيف قطع شوكولا عليها وبتطلع جامدة بعدين معنا وطعمها رائع. ومنا مضطرين ابدا نقوي الحرارة، خلي الحرارة متوسطة كرمال ما يلدع شي معنا ويعطي طعمة منا حلوة. هلا اخر شي بس نحس انها دابت، فينا بالويسك نخفق شوي، هيك بنتخلص من اي تكتلات عنا. اذا ما موجود تكتلات فيكم تستغنوا عن هالخطوة. نتركها تغلي شوي دقيقة تقريبا على نار هادية حتى تشد شوي معنا وبتصير جاهزة. انا ما دغري بضيفها على البسكوي، بنطرها شوية لتدفى، لانه اذا دغري ضفناها هي وساخنة عم تغلي بتكون هي، حيصير البسكوي عنا تاشش ورطب قوامه منه حلو. فبتركها تدفى شوي بعدين بضيفها على البسكوي بهيدا الشكل. هلا بدنا نحرك، لانه كل ما بردت شوي كل ما حيجمدوا بشكل اسرع، فدغري بنحرك ونخلطهم مع بعضهم. ودايما من تحت بيكون سرب شوية صوص لتحت، ما تنسوون ضلكن اخلطوا لانه بيعملوا فرق وبيخلوها رطبة اكتر. بس ينخلطوا بشكل كامل بنحطهم بالقالب. انا عم بستعمل هون قالب ما بيلزق، فما حطيت ورق نايلون او ورق زبدة، بس مسحت شوية زيت. فانتو اذا القالب عندكم بيلزق حطوا نايلون، غلفوه كلياته بالنايلون وبعدين حطوا الليزي كيك، بيطلع معكم بسهولة. واللي ما متوفر عنده قالب او ما بده يحطه بقالب، بكل سهولة فيكم تعملوا رول او اي شكل بدكن اياه بورق الزبدة او بالنايلون. هحط لكم رابط اسفل الفيديو لفيديو منزلته انا قبل وعملتهم رول مش بقالب. وهلأ دغري بشكل سريع بنخليه ياخد الشكل المطلوب قبل ما يجمد عنا اكتر ويعذبنا. وافضل الشي نخليه ياخد شكل هو بالايد، لانه منحس بايدنا شو النواحي اللي طالعة اكتر من النواحي التانية، فمنصير منظبطهم بايدينا. وهلأ بدنا نبرده لمدة ساعتين، ما في داعي نفرزه، نحن بس بدنا نبرد لمدة ساعتين يشد عنا اكتر لنحط الصوص عليه. بهيدي الصوص بالعادة بنستعمل الكريمة السائلة للحلويات، بس لأنه كتير عم تطلبوا بالتعليقات بدكن بديل عنا أو ما متوفرة عندكن وعندكن الكريم شانتيه متوفرة أكتر، فحنعملها فيها. اللي ما متوفر عنده كريم شانتيه، الكريمة السائلة بتعطي نتيجة كمان كتير منيحة وهي أفضل. بس كمان حورجيكم النتيجة اللي بتطلع معنا هون، كمان نتيجة كتير ممتازة ومنيحة. هو بالعادة ظرف الكريم شانتيه بدنا نخلطه مع نصف كوب من الحليب البارد، بتمشوا على تعليمات الظرف، نخلطهم حتى نتخلص من اي تكتلات. وبدنا نضيف عليهم 120 جرام من الشوكولاتة الصلبة. وطبعا كل المكونات بالتفصيل موجودة بصندوق الوصف اسفل الفيديو لترجعوا لها بس بدكم تطبقوا. هلا بدنا نحط مزيج الكريمة مع الشوكولا على حمام مائي. بدنا نحط مي بطنجرة، منقربها على الغليان، بعدين منخفف النار على الاخير ومنحط المزيج عنا. بدنا ندوبه حتى نحصل على صوص دايب كل شي فيها من دون تكتلات. ممكن تحسوها انها رخوة شوي او سائلة، بس هي بعدين بدها تجمد كتير بس نحطها بالبراد فوق القالب كمان. وعند التقديم حتشوفوها باخر الفيديو جامدة وممتاز قوامها. وهلا بدنا نحطها على القالب، منطلعه من البراد ومنحط الصوص عليه، وهيك منوزعها وهي حتتوزع بسهولة لأنه هي منا كتير جامدة. حتكون في حال كانت المعايير شوي غير وكانت جامدة معكم، دغري بتوزعوها على السريع قبل ما تجمد.
كسرت شوية بسكويت مزين فيهم الأطراف، فيكن تزينوا باللي بدكن اياه وفيكن تتركوه بلا تزيين. وهيك صار جاهز عنا. هلأ بدنا نفوته على البراد ساعتين على الأقل حتى يبرد بشكل كامل وبصير جاهز للتقديم. إذا طلعناه حسيناه كتير جامد معنا وما عم ينشال، بتتركوه يدفى شوي حتى يصير أسهل. بنمرق السكينة على الأطراف وهيك بصير سهل ينشال معنا. وهيك صار الليزي كيك جاهز عنا. وهلأ صار وقت التقديم. طبيعي يكون قاسي بالتقطيع إذا بعده بارد، ففيكن تخلوه يدفى شوي، بتقطعوا كل القالب بترجعوا بتبردوا، هيك بصير جاهز للتقديم من دون ما تتعذبوا بس تكون تقدموه للضيوف أو للعيلة. ومثل العادة بدنا نشيل قطعة لنشوف كيف شكلها من جوا. شايفين شكلها شو حلو، متماسكة على بعضها وجامدة، منا فارطة أبدا، اخدي شكل كتير حلو. بس تذوقوا طعمها كمان حتحبوا طعمها كتير كتير. فعلا طعم رائع، قوام كتير حلو، طريقته كتير سهلة. نحفظه بالبراد حتى يتقدم عنا بارد لأنه طعمه بارد أطيب. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. وصفة كتير سهلة من دون فرن بشكل كتير حلو. إن شاء الله يكون عجبكم. بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.